تخيل معايا هاد الفيديو بوحدو غادي يغير الحياة ديال هاد المتشرد 360 درجه. Say something with that great radio voice. When you're listening to nothing but the best of oldies, you're listening to Magic 98.9. Thank you so much. God bless you. سواء كنت كتشاهد البرامج الامريكية ولا لا، غالبا ما غادي تكون سمعتي هذا الصوت من قبل. في سنة 2011 في امريكا، وبالضبط في مقاطعه كولومبوس في مدينة اوهايو، كان هذا الشخص اللي الاسم ديالو فريد ويليامز متشرد لمدة 20 سنه، حتى غادي يجي واحد النهار اللي غادي يسمع فيه في الراديو على انهم كيقلبوا على شي راجل متشرد عنده شي صوت ذهبي. فويليامز بقى كيتساءل لانه جاتو شي حاجة غريبه، ولكن في الاخير نسى الموضوع كيف ما قال. حتى من بعد واحد الايام قليله جا عنده واحد الشخص كيعرفه وقال له باللي انت هو الصوت الذهبي اللي تيقلبوا عليه. وكان السبب الرئيسي اللي خلى حياته كاملة تبدل 360 درجه هو الجانب الايجابي من الانترنت، لانه كان واحد الشخص صور هذا الفيديو ونشره على مواقع التواصل الاجتماعي بطريقة عشوائيه، والفيديو طلع viral في امريكا. وفي سنة 2011 ولا فريد ويليامز من شخص متشرد فاقد الامل.